1 2 3. هذه اول étape، ناخذوا les bobines هذوما هكا، ال bobines هذوما ونركبوهم غادي، واحدة بجنب واحده، واحدة بجنب واحده. من بعد جيبوهم من الغادي، نطلعوا كل خيط يطلع في عين من العينين هذوكما، وبعد تالي يجي كل خيط يدخل في عين كي من هكا بالبقعه نتاعو زاد باش ما ونعملوهم هذه هكا لهنا. بعد تالي ندخلوهم في هذه، نقولوا شفرة تاع الروح. بعد تالي نجيبوهم المجموعة هذوك من لهنا في الوحدة في الشفرة هذه، الكل يدخلوا لهنا. ومن بعد كي نبقاو نسدوا ندوروا على بالوحدة، بال tranche بال tranche، بالوحدة بالوحدة، واحدة بجنب واحده، واحدة بجنب واحده، لين قداش حاجتنا معناها largeur، قداش حاجتنا بالعرض وقداش من خيط. مثلا هذوما 108 خيط، تو هما 108، وندوروا غادي ونحن قداش حاجتنا métrage، 108 108 108 هكا بال 108 بالوحدة، بال partie بال partie، حتى لين حاجتنا قداش largeur، قداش العرض. هذوما 2400 خيط باش الكل كل 2400، وال métrage كي دايرة هكا عاملين 500 خيط، 500 متر، 500 متر، 500 متر. نجموا نعملوا 1000، نجموا نعملوا 200، نجموا نعملوا 500، كل واحد ولو قداش ال métrage نتاعو. حرير. حرير، ايه حرير، كله حرير، soie naturelle، حرير اصلي.